اهلا وسهلا فيكم. انا بدي احكي قصه صغيره صارت معي. انا كنت اعلم طلاب بيانو مبتدئين، وفي فتره صار يجي لعندي مجموعه طلاب، وكل مره اعلمهم واعطيهم دروس مختلفه، وانا بصير انا افكر كيف بدي اعلمهم وشو انسب طريقه لحتى خلي الواحد يستفيد. ولكن لاحظت مع الوقت انه كل مره بيجوا لعندي كانه من الصفر جايين، كانه اول مره بيجوا، فانا ما كنت اعرف شو القصه. معقوله المشكله بطريقه تعليمي انا، او معقوله المشكله بالاشياء اللي عم بعطيها. اخر شيء اكتشفت انه كلهم هول عم يجوا لعندي ما عندهم بيانو بالبيت، او ما عندهم اورج ليتمرنوا عليه. هيدا الشيء بين لي انه العالم ما كثير فهمانه موضوع الموسيقى، وهي مش مثل اللي عم يدرس بالمدرسه مات او عم يدرس فيزيكس. السؤال هو كيف الواحد بيتعلم بيانو؟ في كثير اجوبه على الانترنت، في كثير فيديوهات، في توتوريالز، بس ما في شيء ببين للواحد شو بده يتعلم ووين بده يتعلم. كل شخص بده يتعلم بيانو، اول شغله لازم يفكر فيها انا شو الهدف، انا شو ليش عم بتعلم بيانو، شو الهدف اللي بده اوصل له. اكيد هيدا الاوبجيكتيف اهم شيء واحد يحطه لحتى يحدد قد ايه بده يعطي وقت للشغله. انا بالنسبه لي بقسمهم لقسمين. اول قسم انه يلي بده يتعلموا بيانو كهوايه، ثاني قسم يلي بده يكون بروفيشنال. طيب اذا بدك تتعلم بيانو كهوايه، شو معناتها؟ انت عم تتعلم يا اما حابب تعزف دقه معينه، شيء مثلا بوب سونج، او حيلا دقه تسمعها شيء جايبها من الاغاني او جايبها من فيلم، او حتى موسيقى كلاسيكيه شيء سهل سمعته، حابب تعزف الميلودي تاعو. شو الاستراتيجيه اللي لازم تفكر فيها؟ اولا عشان هيدا الشيء هوايه عندك، فانت شيء طبيعي انه ما تعطيه وقت. فاذا التكنيك اللي حتكون عندك او المهارات اللي بتتعلمها على البيانو ما حتكون كثير قويه. فاول شغله لازم تعملها انه دور على معزوفات سهله ما بدها تكنيك، والا يلي بده يدور على شيء صعب كثير ممكن بالاخر يقدر يعزفها بليفل معين، بس حتاخذ معه وقت كثير كثير طويل، وهيدا الشيء منه افيشنت. يعني بهالوقت بيكون في يتعلم شيء 5 معزوفات او 6 معزوفات، بينما هو قضى كل الوقت عم يتعلم وحده صعبه كثير. ثاني شغله انه بدك تعتمد على الحفظ وعلى السمع، مش على قرايه النوتات. مزبوط، قرايه النوتات مهمه، ولكن اللي بده يكون يدرس بشكل هوايه ما بلاقي حاله بحاجه كثير انه يقرا نوت. في كثير مطارح اسهل له انه يتسمع الموسيقى، يعرفها يلاقيها على السمع، او انه يحضر توتوريالز هودي على اليوتيوب. هودي اللي بسموهم توتوريالز، يعني هودي هن بالحقيقه ميدي فايل، يعني بيعملوا له بلاي وببين شو الكبسات اللي عم يكبسهم، شو النوتس اللي عم يكبسهم، وهو في يحضرها على البطيء ويشوف كيف بده يدق للمعزوفه. اذا ما لقى توتوريال او شيء، في على السمع يلاقيهم، وهي ممكن تاكل معه شي 10 دقائق لحتى يعرف الميلودي. نحن كل العالم تقدر تعمل موسيقات على السمع، هيدي طبيعي، هيدي طبيعه الانسان، طبيعه الدين البشريه. الدنيا بتطلع معه على السمع، ما ضروري يكون شايف اي شيء قدامه، بده يكون في قدامه بس بيانو، وبدا شويه تمرين بصير اسرع واسرع بهالطريقه. ثالث شغله، إن التكنيك الوحيده اللي بدك اياها اذا انت عم تشتغل بيانو كهوايه هي انه تعزف بالايدتين مع بعض. هيدي الشغله بتميز بيانو عن الالات الثانيه، انه بيكون فيك تدق ميلودي وهارموني بنفس الوقت. بده يكون عندك التكنيك على القليل البيز، يعني انه تقدر تعمل الايدتين مع بعض. هيدي الشغله بدها شويه تمرين، بده يلاقي واحد اكسرسايزات سهلين، بلاقي على الانترنت كثير كمان. بده يلاقي اشياء سهله بدق الشمال مع اليمين لحتى يتعود ويفوت الايدتين مع بعض، وما بيكون ريتم معقد، بيكون ريتم كثير بسيط وكثير سهل، وشوي شوي بيصير يلقط. انا باكد لكم يلي بيتعلم يعمل الايدتين سوا حتى لو شيء بيزك، هيدا بصير يقدر يدق كل شيء تقريبا بده اياه على الانترنت من هودي الموسيقات البوب سونجز والموسيقات الاغاني وموسيقات الافلام وهذا الشيء. طيب هلا اذا واحد يا خيي ما بده اياها تكون بس هوايه، بده يتعلم بيانو، بده يدق اشياء صعبه، بده يفوت كلاسيكال ميوزك، بده يعمل يدق على المسرح، يعمل بيرفورمانس بشي طريقه معينه، هيدا لازم بيروح على استراتيجيه ثانيه، يعني بيروح ابروتش ثاني. اول شغله لازم يعملها انه يتعلم يقرا نوتس، عشان هيدي الباز لكل شيء بالموسيقى. اذا بده يصير بروفيشنال بده يتعلم نوتس. طيب شو السبب انه واحد يتعلم يقرا نوتس؟ لازم يكون سريع بقرايه النوتس وما يعتمد كثير على الحفظ. هي شغله بسيطه، انه هو بده يعمل تكنيك قويه، بده يعمل يكون عنده مهارات قويه، وعنده كثير اكسرسايزات بده يعملها. فهول الاكسرسايزات ما في كلهم يحفظهم، بده يحط الكتاب قدامه ويقعد يقرا نوتس، بيعمل اكسرسايز مره او مرتين وبيقطع عنه، ما في داعي يحفظه. في اكسرسيسات كثير بتزهق وكثير بايخه، انه واحد ما في داعي يعمل جهد لحتى يحفظها. اذا واحد بده يدق كثير اشياء، كل شغله بده يقعد يحفظها من دون ما يقراها من النوت، رح تاخذ منه كثير جهد. يعني مثلا عن الاكسرسيسات في شيء هيك صوته، هيدا الشيء يعني ما في داعي انت تحفظه، هيدا بيندق مره
مرتين وخلص. لما يصير عندك تكنيك، لما اللي يبين انه صار عندك تكنيك وقادر تعزفه بتقطع عنه. هيدا بس للتمرين. تاني شغله انه بدك تعمل برنامج يومي وبدك تعطي وقت. هيدي عزف البيانو هي مهاره مثل اللي بفوت على النادي، اللي بفوت بده يتدرب ويكبر عضلاته. كل يوم لازم يشتغل، ما في يروح مره بالاسبوع، ما كتير بيستفيد. لازم يضل يروح كل يوم. والتكنيك هي كمان يعني هي كمان فيها عضلات، يعني انت عم تنمي عضلات الاصابع، تنسيق بين الايدين وتنسيق بين اللي عم بتشوفه واللي عم تعزفه واللي عم تسمعه. كمان هيدا مهارة. طيب ثالث شغلة، وهي شغلة نقطة كتير مهمة، انه لازم يكون في فيدباك. شو يعني فيدباك؟ يعني في استاذ بيعمل لك هو بلان، بيعمل لك خطة لتمشي فيها، منهج معين، وهو بيراقبك، بيشوفك كيف عم تقدم، شو عم بتغلط ليصلح لك اغلاطك. عشان هيدي كمان شغله مهمه، انه الواحد لما يغلط اذا ما حدا بيصلح له الغلط ويضل يتعلمه ويبني عليه لهالغلط، اخر شيء حيوصل على مطرح قدامه حيط مسدود، ما حيقدر يكمل اكثر من هيك، ما حيقدر يعزف اشياء بسرعه معينه. الاستاذ كثير مهم. الاستاذ كيف ممكن واحد يلاقي استاذ؟ في واحد يدور على معاهد موسيقى، في واحد يدور على استاذ خصوصي. هلا نحن عنا صعبه مثلا نفوتي على الكونسرفاتوار، بس في كثير لها بدائل، خصوصا هلا بهالوقت صار التعليم اونلاين كثير سهل، صار فيها تعلم على الزوم او على سكاي، وبالعالم كله في كثير اساتذه فيه تقريبا، بطل محصوره بلبنان، في واحد يجيب اساتذه من امريكا من اوروبا، بلاقي كثير على الانترنت وبيتعلموا على سكايب وكثير بيستفيد منهم. هودي التوتوريالز اللي على الانترنت اللي حكيت عنهم قبل، هو اللي بيحط لك سنتازيا او بكون في موسيقى ميدي وعم يعمل لك بلاي، هيدي شيء ما بيفيد ابدا. ها بيفيد اذا انت مبتدئ، اذا انت بس اللي بدك اياه انه تعزف هالدقه وتفرجيها على حدا. لكن انت اذا بدك تعطي موسيقى هاي كواليتي، يعني بدها تكون احسن من فقط ميلودي، هيدا التوتوريال ما بينفعك ابدا. لازم يكون قدامك النوتس والبيانو، تكون موسيقى معموله للبيانو، يكون عندك تكنيك المطلوبه وانت بتتمرن عليها لهالمعزوفه بتتعلمها. المعزوفات في لها كثير جوانب غير بس النوتات. في شيء هو اسمه الدايناميك، كيف الصوت بيتغير. في شيء البدل، تتحكم بالكوردز يلي بدنا نطولهم، او شيء بيشبه الريفيرب او هيك شيء. وفي كمان اشياء موجوده بالنوتس ما موجوده بالتوتوريال. مثلا في بالنوتس احيانا ملاحظات بيكتبهم الكومبوزر اللي مؤلف، بالتوتوريال بفرجوك بس النوتس والريتم تاعوها. حتى اصلا موضوع النوتس والريتم، في ريتمات اذا كان كثير معقد ما بتقدر تلقطه من التوتوريال، مثل الفانتازي امبرومتو مثلا في بقلبها ريتم 2 مقابل 3. كل هالاشياء التوتوريال ما بيفيدوا. في عنا نقطة كثير مهمة بعد، انه واحد لازم يعرف ثيوري ولازم يتسمع كثير كلاسيكال ميوزك. هيدي بتنمي الاذن الموسيقية وكمان التفكير، كيف واحد يفكر بالموسيقى، ممكن يفكر لما يكون عم يعزف او لما يكون عم يقرا. كمان الذوق تاعوله يلي بحب يعني يكون جزء من هالعالم لازم يكون هودي موجودين عنده. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. يلي عنده كومنت ما ينسى يحط